ما شاء الله تبارك الرحمن. ارجع ارجع ارجع. يا هلا يا هلا والله بالزين، والله تحييهم. والله ببشر يا فواز بطلاقة الوجه عند ضيفك، احييه واهليه وارحب به. يا حبيب قلبي يا حبيبي. اليوم يا جماعة الخير جاينا ضيف من الطراز الثقيل، فخم فخم. اي والله فخم. يا هلا بالسواق. وعليكم السلام. وين ضيفك؟ وين ضيفي؟ ايوه ضيفي ان شاء الله اللي تبغاه. والله والله يا اخي تفهم. سام السواط يقول لك افضل طباخ ولا ايش؟ اللي تبغاه. ايش اللي تبغاه؟ اللي تبغاه. طب هذا وش نحطه هذا؟ حنيد، كابلي، بخاري، سليق، كل شيء عنده. كل شيء. يا اخي اسمع، انت ايش تبغى؟ ايش تبغانا نحطك اليوم؟ يا اخي الجو يطلب سليق والله. والله سليق. والله سليق. سليق طايفي. تضبطه؟ طايفي. انت من الطايف كمان يا اخي تفهم. اقول لك سليق طايفي. ابشر يا فواز. ابشر. الحين بيجي الضيف باذن الله، بس اعطينا دقائق كذا وبيجي الضيف. ابشر. قطع الشباب كله يا اخي ما شاء الله عليك. ها؟ اسوي لك كبده مقدمات قبلها يمسكوا جوعهم. حلو. وبعدها باذن الله وانا مساعد الشيف. يا حبيب قلبي ما شاء الله ما شاء الله، جايب العدة كاملة يا حبيبي يا سواق. والله نعم واكرم. نزل الغالي، نزله. ايش تقول؟ امسكوا تيسكم غنمنا ما يجيكم. حلو. التيس هو الفحل صح؟ فوق فوق بسم الله. يلا تعال تعال، اليوم عندنا. الله يحييك يا قلبي، الله يحييك. امشي امشي. تكفى مزح ثقيل ما نبى، تكفى الا السيارة. انا اعرف حركاتك، ناوي تنطح لنا السيارة، اعرفها. الضيف راح ينبسط الصوت وانت ادرى بضيوفك. اقسم بالله انك جبت شيء دسم. هذه من اللي عين الضيف يا حبيب قلبي. اقول لكم شيء، اختصروا الموضوع وخلصوه هذا سريع، على بال ما يجي الضيف يكون الموضوع جاهز. ما يحتاج. ابشر يا فواز. انا قلت والله اصرف بدل ما ننتظر وقدامه وكلام، لا لا لا، يجي والاكل جاهز، لانه الضيف هذا ما بيقعد عندي الا ساعة واحدة. ساعة واحدة ويمشي، ما يقدر يتاخر. ترى من الطراز الفخم الفخم. ما يحتاج يبشر، اللي بيض وجهك يا حبيب قلبي مع ضيفك. يا قلبي اتحداكم تعرفوا من الضيف هذا، والله اتحدى احد يجيب ايش الضيف هذا، من هو بالضبط. توكل على الله. فين حنطبخ هنا؟ ان شاء الله يكفينا انبوبة هذه. اي معبوبه، في انبوبة ثانية كمان هناك. والله لا تشيل هم، ما دام انك جبتنا الاثنين نتولى الامر. ابشر يا فوز. انت على اساس انك معاه، ها؟ داخل معاه. ما شاء الله تبارك الرحمن. الف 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 مليون مبروك، الله يبارك لك. نقول لهم الاسم ولا لسه؟ قول لهم انت. لا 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 لا، ما اقول لهم، ما اقول لهم. ما شاء الله تبارك الرحمن، الله يطرح لك البركة. ليش تحط يدك؟ يشوفوه محصنينه. محصنينه؟ ما شاء الله تبارك الرحمن يا زينو. اسمع برناوي، الله يوفقك ورب الكعبة اعز من يدخل الاستراحة. انا قلت لهم هذا الضيف اللي بيقعد ساعة، اكتشفت انه ما حيقعد ساعة، حيقعد ما في وقت. خلاص خلاص ما في وقت خلاص. لا لا لا، تيجي معي انا، ودين بالسيارة هذه مرة. ارجع والله بسيارتي والله. السيارة مين يسوقها؟ السيارة الثانية ما عليك، الشباب يسوقوها. ما شاء الله. تعال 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 يا حبيبي تعال. ما شاء الله راح يخش التاريخ. ليش؟ اول سيارة يركبها روز. اول سيارة يركبها، الله يبارك. ما شاء الله. ركبها السيارة. روح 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 برناوي، اركب. ابغى يمسك الدركسون يا شيخ. ها تبغى يمسك الدركسون؟ بس نايم. نايم خلاص، لا خليه نايم. حيمسك الدركسون ويلف. لا لا تصحي، لا تصحي، لا تصحي. هو امسك الدركسون روز رايز. يا قلبي يا قلبي عليه، يا قلبي. ما شاء الله تبارك الرحمن. بمسك الطهران تصدق؟ بالله لا والله خلاص امسكك، تعرف تمسك اطفال؟ بسم الله ما شاء الله. يا زينك ما شاء الله، حصنت الولد اهم شيء، كل شيء. يا زين رايز قوم يا قلبي عليه، يا قلبي خلينا ماسكه. تمام تمام. كيف اليد؟ برناوي الف مبروك، الف مبروك يا ابو البرو. عادي قول لهم. ما بقول لهم لا. شوف خشم برناوي. قوم خشم برناوي، كل شيء يخص برناوي. تعرف تمسك الاطفال علموه. يا زينو يا زينو يا اخي برناوي، الف مبروك. يا قلبي مبرطم يا قلبه. ما ادري انا جديد. روح روح روح. ما شاء الله. سوق قوم قوم سوق والله، قوم سوق سوق. خليه يمسك يا زين يا زين. هذا زي ابوه، كسلان كسلان زي ابوه. خلاص صح دحين قوم يا واحد. يا اخي الله يحفظه، ما شاء الله تبارك الله، اذكر الله اذكر الله، ما شاء الله ما شاء الله. خليه يمسك الطاره. والله يا خلاص حقوم امسك الطاره. بس امسك الطاره. تخش التاريخ. والله خش التاريخ ما شاء الله تبارك. ابغى يمسك شيء كذا. الله يحفظه الله يحفظه يا رب. امسك الطاره مو راضي. قرب قرب قرب. يا ولد امسك الطاره قوم. برناوي. نايم. يا اخي الف مبروك. ابغى يمسك الطاره. والله من بعد ما شفتك كذا ربي اكرمك بهذا الولد، انا قررت اتزوج من بعد ما ارسلت لي الصورة هذيك، قلت لي شوف فواز هذا ولد. والله تزوج يا فواز. والله باذن الله. هذا مو راضي يصحى يا اخي قوم. اهم شيء الاسم. شفت الاسم ولا ما شفتوه؟ لا تقول لهم، بس هم اذا قرأوه خلاص. يا زين قوم اقرا، قوم امسك. خلاص سيبه يا زين، خلاص مشينا وديه البيت. يلا يلا البيت البيت. لا صدق حب والله انك ابو يا فواز. الله يحفظه ما شاء الله. والله انك ابو يا فواز. ما شاء الله. عقبال يا رب، عقبال كل واحد ان شاء الله يتزوج، وعقبال كل واحد يتزوج ويبقى ذرية. يا رب الله يحفظك يا اخي. بس والله الله يبارك لك، تستاهل يا برناوي، والله تستاهل تستاهل كل طيب. اسم الله، تعال يا قلبي تعال. ما ادري وش السالفة. طيب قبل لا تنزل وتنزل الحلو هذا على البيت يا زينو المكرمش يا زينو، ما ودك تعلمنا وش سميت الولد هذا؟ والله حقول لك يا فواز وتبشر بسعدك، انا سميته عمر بن عبد العزيز. لا عزيز ابو عمر ساده، عمر بن عبد العزيز. عمر بن الى يا عمر بن عبد العزيز، اكتبه في التاريخ كذا، قول من هو عمر بن عبد العزيز؟ يقول لك عمر بن عبد العزيز يعني من قوة عدله كاد أن يكون خامس الخلفاء الراشدين. يعني هذا من عدله. في لما تولى الخلافة ما في فقير، معدل، منصف. يا ربي لك. فسميته عمر بن عبد العزيز. ما شاء الله. وبرضه صراحة عندي خال اسمه عمر، تمام، برضه شخصيته وكاريزمته حلوة، فهو زاد الحلاوة حلاوة وخلاني ااكد اني اسميه عمر. سامي الله يبيض وجهك، طبعا هو اللي الله يسعده قال لي فواز ضروري نسوي له بالله تعال لازم نسوي له ذبيحة بمناسبة جية الغالي. ما شاء الله عليك، هذا السليق؟ سليق طايفي، سليق طايفي يا برناوي. والله جزاك الله خير. اقسم بالله بوس يحتاجها فوق الراس. ما عندك على الصلعه، ما عندك والله. بس واحدة، بس واحدة. ما عندك مرة. كثرت عليها والله فواز، فلوس وهدايا واكل ورز. تدري ايش اقول لك حاجة؟ عندهم ورشه سيارتك الله لا يقولها انعدمت ولا حاجة، نجي عند حبيبنا والله. ما يحتاج يا حبيبي غني، يطبخ غني. ايش؟ واضح ترى من اغنى الناس الشفات ورب الكعبة. الله يزيدك. وما يعرف، يقول لك ما يتفاهم الا مع اللحم، تجيب له دجاج يقول لك ما اعرف اتكلم، ما يعرف. سبحان الله، لحم حتى الاكل ما يعرف. والله انه انسان اكه، وندق اكله باذن الله حيطلع اكه كمان. نفتح مطعم ابدا الورش، ما يحتاج. خلاص الخير. ايش اسوي؟ تعال يا ولد، انت صاحي صاحي ولا ما انت صاحي؟ ايش قاعد تسوي يا اخي؟ جاب لي نظاره من لويس فيتون، وجاب لي كمان، شوفوا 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 يا اخي الله يسعدك، اقسم بالله شكرا شكرا يا اخي، والله شكرا. غير عطورهم بما علمتكم غالية، توصل مدري 3 توصل. بسم الله بسم الله بسم الله. وش ذا؟ وش ذا؟ Ambre Nomade العود، وربي اعرفه. هاي برناوي تعال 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 شوف. اقسم بالله اقسم بالله يفوز. العطر ذا يفوز. فكه فكه فكه. اقول لك لا والله بفكه في البيت. في مرة صورت سناب رحنا لويس فيتون، قلت لي هذا العطر والله كذا حلو، كان هذا يا اخي والله الله يبيض وجهك. يا جماعة الخير قسما بالله مرة مكلفة، بس الله يهديك. انت ما تدري انا ما شفنا نظارة اغلى. انت رايح هنا والله انجنيت خلاص، ما عاد صرت استوعب قسما بالله. يا. بسيطة كذا كذا. صورني. تعال ابو داحم يا اخي، ابو داحم يا اخي والله يلوموني فيك. بالله كيف؟ والله بالله دقيقة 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 اطلع القلم. كل شيء غالي بلبسه اليوم. اليوم جاء نورنا عمر بن عبد العزيز، واليوم شوف الخير جبت لي التقليد، لا تجيب لي اصلي. انا والله عادي اخذ تقليد وربي. هذه مرة راز جيب تقليد، جيب لي تقليد والله عادي. شيء بسيط والله، شيء بسيط. ما برناوي لو جاب لي تقليد امانه ما اتقبلها منه والله، وما يقول لاحد. والله ما اقول لاحد لو جبت لي تقليد، والله ما اقول لاحد يا اخي. مكلف والله مكلف يا اخي، الله يهديك يا اخي، اقسم بالله يا اخي كلفت. روح يا شيخ، ابشر باذن الله برجال يوقف معاك والله ما في الحلوة والمرة. يا حبيب قلبي وافي ما يحتاج يا حبيبي. انا طلبت لك مويه مقريه. مويه طلبت لي مويه؟ مويه مقريه والله اني عطشان برضو. مويه مقريه، مقريه من المدينة. الله يبشرك بالجنة يا حبيبي يا قلبي، ما شاء الله تبارك الرحمن. حط يا حبيبي، حط من حليب السعودية، حط. إي. هذا هو السليق، يكفي واحد؟ والله يا شايم ريحة اللي هو ريحة أهل الطايف. ريحة أهل الطايف. ها؟ وربي ما شاء الله. شوف الكريك كيف. كريك ها؟ والله كريك. كريك يا عين العدو. يا قلبي. بالله كم سنة ما شاء الله. بالله روح. ما شاء الله. اوه هذا يجيك حار. هز هز هز. ايه. فين اللحم؟ ما في لحم. ما غلق اللحم. غلق؟ اذا غلق تمام، حلو، تمام عليك. هناك اللحم. هناك اللحم، شوفوا شوفوا شوفوا. شوفوا المجهود. حار؟ لا لا مو حار. يا قلبي ما شاء الله تبارك الرحمن. دقيقة دقيقة دقيقة. اغسل يدي صح؟ طب دقيقة. صار لي امك اللي جابتك يا اخي. حب السليق هذا. اقسم بالله هذا السليق سواء على لحم ولا على حمام ولا لك بالحمام؟ موت في الحمام والله. ابغاك تسوي لنا حمام تكفى ورب الحمام. ما شاء الله تبارك الله. يا هلا والله، هلا بالضيف. الضيف اليوم هو اللي منزل الغداء. يلا برناوي، يلا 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 بسم الله. انا هذا ما ادري ايش بمناسبة مدري مين، عمر، جية عمر. والله كان ودنا انه يكون جالس ومتربع كذا التربيعة الصغيرة هذيك. يا هلا يا هلا والله ومرحبا. اول شيء الله يبارك. ما هو ولدي والله، ما هو. لا والله مبروك السيارة. الله يبارك مبروك السيارة. عزوز فين؟ طيب عزوز والله ما ادري راس. يلا بس بوريك تكفى. ما شاء الله ما شاء الله. Welcome welcome. من بعدك. لا لا روح، انا للحين كرتون ما شفت. انا باخذ لفه. ها يلا روح يلا روح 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 روح. انت تعرف تسوق. قبل لا امشي اباك توريهم اول حاجة طلباتنا. قبل يومين طلبنا من ترنديول. الناس اللي ما تعرف وش هذا التطبيق، هذا يا جماعة الخير اكثر تطبيق ملابس سعره ممتاز وفي نفس الوقت جوده ممتازة. تخيلوا جمعوا ما شاء الله تبارك الله البراندات التركية اللي هو ترنديول وحطوه في موقع واحد. شوفوا طبعا هذه الطلبات كلها قبل امس. استخدمنا الكود هذا اللي هو MC ابو 70 لاول مرة. اذا استخدمت هذا الكود يخصم لكم 70%. هذا كله غير الخصومات اللي موجودة عندهم. توصيل مجاني. وتوصيل مجاني بالله. شوفوا طبعا عندهم رجالي، نسائي، الاطفال. يعني اغلب الماركات التركية يعني العالمية. عندك اديداس، عندك لا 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 نطلع اطلع هنا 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 هنا. خش على الرجال يا حبيبي وشوفوا الاسعار. شوفوا 69 ريال. طبعا الخصومات اللي موجودة في نفس الموقع 60% غير الكود اللي بحط لكم اياه الان اللي هو MC ابو 70. هذا بيخصم لكم زيادة 70% اذا استخدمتوه لاول مرة. فواز ترى انا كنت احسب بس ملابس، اكسسوارات، مستلزمات المنزل، اجهزة كهربائية، كل حاجة تلاقوها فين؟ في ترنديول يا جماعة الخير. ارفعوا الشاشة واستغلوا الكود اللي بحط لكم اياه، وفي نفس الوقت ما شاء الله زي ما علمتكم اكثر من 2 مليون موديل. حاجة ما ترجع لها بالعافية. الله يحفظها. ابو عمر وينه؟ ابو عمر في السيارة، ما عليك انا بتفاهم معاه. يا قلبي يا قلبي يا قلبي يا قلبي، خلاص وصل. الله يجعلها بالعافية. تعال يا حبيبي، تعال يا شباب، تعالوا. تعال ابو داحم، جعل ما ياكل غيرك انت كل ونحن نطلع برا. حبيبي لا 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 لا، مو من يدك انت فريد، الله يهديك. من يدي انا فواز. لا شكرا. يا قلبي يا قلبي، اقسم بالله خالة شريفة على عيننا وراسنا، تسلم راسك. ولحقتنا ونحن صغار ايام المشاكل. الله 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 الله، لا اله الا الله. انا كل يوم اتفاجأ من اصحابي صراحة. شفت هدايا بس زي هذه الهدية انا ما شفت. كيف؟ ابى اعرف ايش اللي خلاك تفكر تجيب لي مفكات واشياء زي كذا. اباك ما عاد تحتاج الوكالة ولا تروح ورش ولا تروح ولا شيء، تصلح بنفسك عند بيتك واسرع لك. يا اخي كيف اصلح بنفسي؟ انتم كيف تباها مين؟ اقول لك هذه والله غالية. هذه تدري لو اعطيت لي لميكانيكي حلو هديه زي كذا يمكن يبوس يدك وراسك. يا ربي ما في كل شيء كل شيء. والله هذه غالية غالية. بالله كم سعرها؟ كم بالسعر عشان الناس يستفيدوا؟ انا والله ما تفرق معي، ما ابغاها، بس يعني مو قصدي شيء، بس انه والله سعرها تجي ب 800 زي كذا. والله غالية والله ما تغلى عليك والله. انا معلم. انت معلم يعني الحين الله لا يقول احتجتك في حاجة تساعدني. تعرف غير بوجي روز رايز؟ ها؟ تعرف غير بوجي روز رايز؟ روز رايز هو يركب فيه بوجي اصلا؟ ما ادري. اكيد يو ماكينة. اقول لك شيء يا فواز، ايش يركب فيها؟ كيف ما ينفع حاجة ما دق شاكوش تحط فيه شاكوش. لا يوفر لنفسه، ما يروح الشركة ويدفع وتعرف صيانة. طب اسمع، انا عندي حل، عندي حل. انت عندك زيها؟ ايوه عندي زيها. استفدت منها؟ اي والله. شوف في السيارة اجيب لك اياها اوريك. طب عادي يا اخي، والله المشكلة الهدايا هذه صارت صعبة علي. طب كيف استخدمها؟ ما عليك، انت تدق علي قول انا بركب ذا وانا اشرح لك بالتفاصيل كل شيء. تم. او انا اجي اركب لك هي، ما عليك. مقبولة. تم. الله يبيض وجهك يا اخي، وشكرا على الهدية. ترى انا والله معلم ما شاء الله. انت تباني امدحك، ادري خلاص ايش تبى والله. هذا صلحت لك البوري حق سيارتك اول. والله ما قصر. ولد صدام. صدام خيطته، الخياطة دي والله يمكن تعلمتها وانا عمري تدري كم؟ 4 سنوات. المفكات ها؟ لا تقول حنرجع للمفكات ونوسخ ايادينا. حتوسخ يدك وتوسخ كل شيء، ترى الدنيا زي كذا، فوق بعدين تحت، فوق بعدين تحت، فوق بعدين تحت. حلو؟ فلازم نجهز نفسنا لتحت عشان ما نتأثر. جاب لنا المفكات من بدري عشان يمكن صح. نرجع. صح. شد لي حيلك، انتبهوا على نفسكم يا عيال، الدنيا هذه لا تقعد تلعب فيكم وتحسبوا نفسكم وصلتوا. ها؟ هاي انتبهوا على نفسكم يا عيال. والله بالكم لا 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 تنزل مرة، ارفع ارفع ارفع. صلوا على النبي. اللهم صل وسلم. والله المقالب والمشاكل هذه والله مو مقلب، كل الناس جابوا لك هدايا وباقي انا، والناس كلها قاعدة تقول بليلة فين هديتك؟ وهذه هديتي جات. والله جايب لك هديه قد الدنيا، ايش يقول عليها الناس؟ طب وش هي طيب؟ ايش هم قاعدين كذا واقفين صف كذا؟ مغطين الهدية. قل لي. ما توثق فينا ولا ايش؟ نوثق فيك. طيب قرب. هو السؤال على الطاير، انت مستعد؟ مستعد بس خلينا نجرب. لا لا قرب قرب. ايوه قرب. ايش فيه؟ لا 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 هنا الهدية. الله هذه عرفتها. تقولوا من عندكم ها؟ يا جماعة الخير شوفوا شوفوا الكيكة هذه، أول مرة أشوف كيكة زي كذا قسما بالله. تكذب منك ها؟ هذه من المتجر ايش اسمه لالوتا كيك، قالوا لي بنرسل لك اياها وارسلتهم على الاستراحة وانت اخذتها وفكيتها. يا الله كيك على هيئة روز رايز. تفضل المفتاح. شكرا يا اخي بالله. امسك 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 يا اخي. اول شيء صراحة هذه حرام ناكلها، هذه بس نقعد نتفرج فيها، نقعد نخلي فواز لمبات. شوف والله من جد لمبات، وربي لمبة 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 تشتغل. لا اله الا الله يا اخي. الله شوف حتى الصقر ده يخش على جوا. لا اما لا والله ما قصروا. على فكرة يا جماعة الخير الله يسعدهم ورب الجلال يستاهلوا احلى واقوى اعلان. عندك مناسبة، اشتريت سيارة، تبغى مثلا ولدك تخرج، بنتك تخرجت، عندكم اي مناسبة، زواج، حمل، اي حاجة، ما شاء الله تبارك الله. هذا المتجر اللي بحط لكم الان حسابه، وقسما بالله يستاهل دعم لابعد الحدود. احفظوا انستغرامهم، احفظوا حساباتهم، ارفعوا الشاشة واطلبوا من عندهم الكيكه اللي تناسبكم بالشكل اللي يناسبكم. نقول بسم الله. كتنا يا قلبي يا قلبي يا قلبي يا قلبي. تعالوا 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 من هنا، تعالوا. انا باكل الباب، باكل الباب، انا باكل الاسطب. باكل الاسطب؟ يا الله يا ربي. تعال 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 قرب. غرقانة ما شاء الله. ترى كيكة، ترى مو بس شكل يا فواز، حتى طعم. ايش قالوا لي؟ والله يوم جو يرسلوا لي الكيكه هذه، ها، قالوا لي فواز مو بس شكل، شكل وتذوق حاجة تشرف، وربي انها حاجة من جد تشرف. شوف مغرقة تغريقه. امسك. معقولة هذا متجر؟ هذه حقها تكون شركة والله. جيت شفت واحد ياكل مراية، انا اكل مراية. والله حرام انه الواحد يقصقصها. والله بالصقر. شوفوا ما شاء الله، هذا هو حسابهم. يا ربي يسووا لكم الحاجة اللي انتم تبغوها. انا اشتريت سيارة، شوفوا ما شاء الله تبارك الله، سووا لي نفس السيارة. بالله جنب شوية. وعلى فكرة الكيكة حقتهم مرة طعمة. سيبك من شكل يا فواز، ورب الكعبة الطعم مرة حلو. طعم حلو. تخيلوا حتى الانوار حطوا لنا اياها. عندكم هذا حسابهم لالوتا كيك، احفظوا الحساب، وبرضه بحط لكم الواتساب الان. ارفع الشاشة وروحوا اطلبوا من عندهم، والله يستاهل. شوفوا شوفوا الابداع، ابداع. قل شوف الداخلية كيف ما شاء الله. حتى الداخلية يا قلبي، حتى الارضية يا فواز، شوف ها تنأكل الارضية. بالعافية بالعافية. نورت والله الاستراحة يا حبيبي، والله العظيم لي كم سنتين او اكثر من سنتين انا ساكن هنا، دوب ادري ان استراحتك هنا. اي وقت تعال يا حبيبي، لو تبى تجيب غدا، عشاء، فطور، اي شيء. احتاج مفتاح للباب ذا. والله تستاهل، اي وقت اي وقت. الف مبروك السيارة. ترى في كيكة ما تبغى تاكل؟ والله عندنا تمرين بادر ومش عارف ايه، لكن اجي. لا تسوي لي فيها وهي طالعه. يعني انا لابس بدي من جوا عشان لا تبغى تقوم مشدودة. هذه مشدودة. يلا يا حبيبي، يلا الله يستر عليكم. مهند ما تبغى كيكة؟ يلا سلام. صليت هنا؟ اي والله. يقول ما على الاجواد من مدحي وسبي. سبي. والعرب تخطي ولا هي معصومة. طالبك لا تشكني عند ربي وان ظلمتك فاشكني عند الحكومة. الله يكفينا شركم الاثنين. اخبارك بريد؟ طيب ايش مسوي؟ شوف منور على الجوال. والله قاعد اجهز، شوف لتيله. ايه لا التيله قاعد اجهزها واسوي كذا مونتاج وهذا مزمار وهذا. ايوه شغل حريقة، ما بقي لنا الا 4 ايام. ايش بك؟ متى 4 ايام؟ تيلي من متى ماسك الجوال؟ من متى؟ من الظهر الساعة 2 المونتاج. طيب تعب المونتاج يا فريد. مو الحين المحل ايش سويت فيه؟ ايه رحت ما عليك، طلعت طلبات كذا وهذا. متأكد؟ انا ترى لي يومين مريض والله. مريض ادري عنك، ما عليك، الامور تحت السيطرة مرة. والله؟ اي والله. يعني ابو حليمة وين؟ حليمة راح المستشفى مع واحد من الشباب. سلامات، مريضة؟ واجب. لا راح يخاوي واحد. والله انه واجب يشبك ابو حليمة، لازم يروح يوجب. اي والله. عبدو. هلا والله. والله منورنا عبدو اليوم. حبيبي عبدو. عبدو هذا مربينا عبدو ما شاء الله. هذا كان جدكم. جدا عبدو ما شاء الله. بليل ايش بك زعلان؟ نبغى نجيب لك عصاية، نبغى نختبرك، لانه هناك بليل يقول في ناس معلمين. جيب العصاية. قايد بيخش يقول قايد. هذا القايد. ايش يقول عنك؟ انا اشوفهم ايش يسوون بسوي زيهم. لا انت ترى شوف بليلة معلمنا. فين نورتنا يا ريال. فين هديتك هذيك وينها؟ ايش الهدية هذه؟ جايب مفكات؟ قلت بالله يا رشيد لا يروح وكالات ولا شيء. ايه فك والله بدينا شوف باين ان الهدية ما شاء الله. لا اله الا الله. مرة بواجي غير بواجي هنا في الاستراحة ويغير كل شيء. غير بواجي. ايوه بعدين فيها كل شيء، مسامير، مطرقه، خلاص بعد ما عاد شيء خلاص. وفي ذي مرة كل الحين جايب مفكات. ايوه مفكات بالله. يعني ايش حيسوي فيها بالله؟ يبي يغير شيء، يبي يركب شيء، في تيلا بالله. ايش بالرجال؟ جايب مفكات لفواز. والله شوف هو هديته حلوة بس للشخص الغلط. اي خلاص الهدية دي بتروح لتيلا. والله عادي، والله عادي. تخيل واحد مشتري سيارة ب 3 مليون. ايه دافع زيادة ما ادري كم 400,000 عشان التامين يشمل شامل 16 سنة. تقوم تجيب له مفكات؟ انا مو قصدي في الرولز رويس، يعني شيء ثاني. والله اول شيء نقول له شكرا يعطيك العافية. شكرا ويعطيك العافية يا شيخ. اهم شيء انك تذكرته بحاجة يا شيخ. والله لو جبت له بس ورده بسيطة. بس اقول لك شيء ما قصرت. شكرا. ابشر برد الجمال. تسلم. والله عين اللي حاصل عين فرش. في عين فرش. هيا تيلا الهدية هذه عند تيلا. مرة والله تفداه والله. في الكامري. ها في الكامري القديمة ولا في كمان بليلة. ها حبيبي. ها كيف؟ المفكات لسه مستخدمة ولا؟ اشوف؟ لا يا رجال، لا يا رجال يوم مكيسه. ها شوف يا حتى انا اعرف اكيسها. بليلة انت تعرف كيف انفك دام الدبابات. لا والله ممتاز. والله ممتاز. لو مستخدمة انت اهم شيء تذكرت فواز بحاجة، غيرك ما شوف يا اخي المفكات هذه الحين كيف تستخدمونها؟ يعني كل هذه تفك سيارة؟ ايوه والله يا عيال. اجلس. ايوه اشرح لي. الحين هذه المفك الصغير للاشياء يعني الصغيرة. اي الاشياء الضيقه في السيارة. الاشياء الكبيرة. يعني المفك هذا يسموه مفك عزم، يعني الاشياء مرة القوية يعني. ايوه زي كذا تفك كبه، عندك التوصيل، عندك هنا الحبات الصغيرة الكبيرة. بعدين تعلمنا. يعني فيها انت شغال في ورشه صح؟ ايوه كنت اشتغل في ورشه، دحين ان شاء الله هو ناوي يفتح مشروع. ايش المشروع؟ ورشة سيارات. ما شاء الله تبارك الله. يوفقك ان شاء الله، الله يوفقك. يعني كذا نضمن تصليح السيارات مجانا. ايه والله ابشر يا عيال. والله ما تقصر. ما تقصر. نعم ريان. يلا بالله تيلا عندك الهرجة. ها الهدية في سيارتك ما يحتاج. فواز والله ما حيستفيد منها، انا استخدمها ولا والله تبتاع. شوف انت تبغى اجر ولا اجره؟ اجر كله. ابشر والله بتفداك. والله افك مسمار ودعاوي عليك. ما عليك. دعاوي يا رجال جاب امها عارفه دعاء عليك. يقول حبيب اعز والله مبروك ويتربى في عزك. وين الولد؟ ابغى اشوفه بالله. ما لحقت عليه والله. ما شاء الله تبارك الله، والله حليوه احلى منك والله عز صراحة. عمر مين؟ بن عبد العزيز. ما شاء الله والله توفقت في الاسم. باذن الله يكون عادل زي عمر بن عبد العزيز ان شاء الله. عادل ان شاء الله. نفسه اخوه ابغى يطلع نفسه في الاسلوب باذن الله. باذن الله والله فرحنا لك باذن الله يا رب. انت اخو عزيز علي وانت عزيز علي حبيب قلبي حبيبي يا عزيز. والله يوفقك في واز. ورينا بعدين، انا ابغى اشوف الولد. ما فيها كلام والله امشي ده حبيب قلبي والله. لا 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 تعب الولد، خليه ينام، يحب النوم هو صح؟ بكره ايوه ما ادري ليه. ما شاء الله يمكن بس في البداية. اي والله عقبالك فريد. امين يا رب. اي والله يجي باذن الله، يجي الخير. اي انت خلاص بس ان شاء الله، ان شاء الله باذن الله. تعال والله ما اكلها حرام، لقمة واحدة ما اخذ. كيف كذا سيارة فواز تاكلوا انتوا؟ كيف استطعتوا؟ والله مرة طعمه. كيف تاكل السيارة ورب؟ والله بغينا نخليها ذكرى. احلى شيء حرام ترمي في الناس. اذا من هذا الباب هتوصل. بالله جرب. بس والله متعب عليها والله. ما ترد عقبال ما نسوي كرة ثلاث طعمات. لا والله بهدلت امي. ولازم ابى اشيل امي عادي. هذا كل شيء بشيل يا واد. انت خذ الكفر. انا لي الجنب بس لا ابى لامي. ايش اسمه هذا؟ والله تستاهل امك. تدري فريد الماكينة سيارات رولز رايس. انت مسيحق معلومات. المعلومات عندي يا واد اهجر. تدري. تفضل يا بعد زعله وقفت معاه، وبعد تعبه وقفت معاه، وبعد يعني بعد غباء مو غباء يعني ايش حزنه وقفت معاه. جايين؟ وونسته ودلعته وضبطته. وداك المستشفى بحريم؟ انا اللي وديت نفسي بس طيب. اللي وقف معاه يعني. انا اشرح حبيبي والله. تفضل. سلامات والله. ايش فيك؟ نزله معويه سلامات والله حتى انا مريض. الله يشفيك. الله بس يشفيكم. بس كيف وقفته معاك؟ والله ما يقصر، والله ما يقصر. شكرا حبيبي والله وقفت وقفت معاه، والله وقفت معاه، وكل ما يسوي كذا اقول وقف وقف خليني، وقف وقف خليني. طيب ليش قاعد تمن عليه؟ ايش؟ ما ينفع. زعلته كثير يا شيخ، والله زعلته، جلدت 4 مرات في الفيرة، كسروا ام الفرفيرة. ما شاء الله. تفضل تفضل تفضل. يلا والله شوف ابو حليم هذا في وجهي من بعد اليوم، شوف عبالي دقيقة دقيقة، صلى على النبي صلى. ترى ابو حليمة رجال كفو ويوقف مع اصحابه، لا تفلت ولا تسيبه. ما عليك زود والله. شوف هذا اكثر واحد زعل، والله زعل ولا زعلك والله. لا تزعل يا عباد. تفضل رشيد كتب، والله اللي يزعل شاهين من بعد اليوم لا انحر والله. كفو عليك. تعال يا ابو حليمة، تعال تعال تعال. خلاص استريح استريح استريح. في طراحه انا جهزت لك اياها قبل لا نروح. ها يا شيخ انت كيف ما شاء الله. كلام كلام بس كلام، ولا ما سويت شيء انا، هو اللي قاعد يسوق، هو اللي ودى نفسه، هو اللي بالعكس انا خليته يوديني عشان انت ما تبطل اقضي لي. شوف اخذت لي راس شاحن، وينه؟ هنا رايح معاه عشان يوديني سوق الجوالات. يا اخي انت تعال تعال. لا انا بذوق، ممكن الشيء هذا اغلى شيء في السيارة. لا لا دقيقة دقيقة. اوه هذا عود. تعال تعال بعطيك حاجة. الشعار؟ دقيقة دقيقة، شيل يدك انتبه. يا ابوي كل الشعار. ها حتى الشعار في امي غالي. رولز رويز اسمها اول شيء، اول معلومة اسمها روز رويز. والله روز في بيتكم اسمها رولز رويز. اول معلومة، اول معلومة يا فريد عندك. هذا لو جاء واحد مثلا يبي يسرق الجناح هذا الصقر، بمجرد ما يمسكه كذا، هذا انسان عليه جناح مو صقر، شايف؟ خش على طول. ما شاء الله. هذه البداية، يقول لك بداية الغيث قطرة. ندخل على الباقي. بسم الله يا بابا، هذا مو باب بيتكم، امشي شيل يدك. شوف ما هو باب بيتكم عشان تمسكوا كذا، باب بيتكم خشب، هذا ترى steel. لو سمحت هيا ابعد بالله، ابعد ابعد ابعد. ابو حليم خليه يعلمنا كم حاجة. طيب اتفضل. طيب. شوف الداخلية يا فريد، طبعا كل حاجة هنا مفصلة تفصيل يدوي، ما في تفصيل اجهزة، لا يدوي هذا كله. وتدري في معلومة، ترى لون سيارة فواز ما في منه إلا عند فواز فقط، مستحيل في رولز رايس ترى إنهم يصنعوا لك لونين زي بعض أو سيارتين نفس الشكل، مستحيل. كل مين له مواصفات خاصة. هذا أول شيء. شوف، وعندك الجلد الداخلي، هذه الجلود ترى ما هي جلود بقر، لأنه البقر يحمل والجلد يتمط، هذه جلود ثيران قاسية تيجي تمسك ما شاء الله تبارك. ترى المعلومات هذه منك طالعة، أنا ما أدري. أنت صدقني صدقني، هذه كلها من جلد الثور، من جلد الثيران. حلو. عندك الساعة يا فريد، شوف الساعة. الساعة هذه قيمتها 235 ألف ريال. قيمة الساعة هذه الحالة. وطبعا ترى طرازها كلاسيك، شوف جايبين لك الطراز الكلاسيك. هذا فين تشوفه أنت؟ دقيقة. التعشيق هذا وين تشوفه؟ السيارات الفورد والاشياء ذي القديمة، صح؟ تعشيق كلاسيك، يعني هي ترى كلاسيكية، صناعة بريطانية ما يحتاج، معروف. شوف شوف، تدري هذا الخط، هذا الخط يا فريد شخص واحد في العالم بس يسوي الخط هذا، ودحين يمكن عمره 80 سنة وما زال هو ترى يدوي، ما يسوي بجهاز، يدوي كذا. شوف، يمسك هذا، يمسك نفس الآلة اللي معاه، يمشي سريع بيده، بيده يمشي كذا، يحط اصبعه تحت واصبعه فوق ويمشي سريع، وينزل على الثاني ويمشي سريع. ما شاء الله، شخص متمرس، شخص واحد في العالم. يدخل ورا هنا، ورا مسويين لك ايش؟ ورا هنا ايش مسويين لك يا فريد؟ ايش؟ هنا انت يوم تدخل كانك جالس في بيت متنقل. هذا business class. لا مو بيت، قصر متنقل. هذا business class ترى، يمديك تجلس هنا وتمد نفسك وترتاح. شفت المطب يوم تيجي تطلعه ما تحس بيه، ما تحس. خلينا من هنا. شوف عندك هذه المظلة، المظلة هذه عشان الامطار طبعا يوم تنزل تفتحها ومطر قوي ما تيجي تقفلها. بسم الله رجعناها مبلل المظلة، لكن في داخل هنا حاجة تنظفها وتنشفها من جديد. بكم المظلة؟ وتطلع جديدة. المظلة تقريبا 50-60 ألف وفوق، 78 ألف زي كذا فوق سعرها هذا. روح شوف الداخلية، تعال عندك هنا ايش الاكواب هذه، يعني تستمتع انت ماشي، طول ما انت ماشي بالسيارة تستمتع. ولا ننسى لوجو رولز رويس في كل مكان في السيارة، مهم جدا اللوجو هذا. خليني انت اشوف الخلفية. تفضل ادخل. تبي تورينا خلفية؟ النجوم يا فريد. النجوم هذه نفس النجم اللي انولد فيه فواز. اليوم اللي انولد فيه فواز مثلا كان نجم قطبي، فيسووا لك نفس النجم في المكان هذا. ما شاء الله تبارك الله. والثلاجة، كل السيارات في العالم يوم تمشي اللوجو هذا اللي في الوسط يمشي معاك، صح. إلا في رولز رويس الحرف ثابت زي ما هو. والكفرات فيها فورم يساعد على العزم. في الناس اللي تعرف السيارات تعرف ايش هو الفورم، يساعدك على العزم. انت من فين تعلمت المعلومات؟ يا اخي انا متمرس في الشيء هذا، متمرس. تعال هنا. كم موظف رولز رويس؟ موظف فواز. مو هنا هنا. شوف العازل. طبعا العازل في رولز رويس قوي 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 جدا. نبغى نجرب العازل يا عبادي. اطلع السيارة. اطلع السيارة انت. نبغى نجرب عبادي في السيارة. لا انت صوتك جهوري. يلا روح. بسم الله. شوفوا الفرق يا جماعة الخير. يلا نجرب. شفت الفرق؟ 1 2 3 again. لا تكح في السيارة. حتى يوم تكح الكحة ترى غير، والله غير. انزل. شوف تعال يا فريد. ها. ما تتعب نفسك في سيارات رولز رويس، تروح تموت جسمك. يا ظهري. لا فل هذا. ما شاء الله تبارك الله. قفل الباب. حاجة يعني ترى سعرها فيها. طيب تدري انه المواصفات في رولز رويس ما تنتهي؟ والله لو نتكلم من دحين لين بعد كم ما تنتهي المواصفات. فواز متى الناس يقولوا متى هذا المسابقة؟ هذه المسابقة يا طويل العمر السلامة، أول حاجة حتكون أغلب الجوائز عندي، وأنت يمكن جائزة واحدة اللي حتكون عندك، واللي هو هذا الآيفون، أفضل آيفون موجود عندي حيكون في سنابك إن شاء الله بإذن الله بعد 10 أيام بعد ما نخلص. طيب والجوائز هذه متى أنت تسويها؟ الجوائز هذه بسويها في يوم واحد، حسحب عليها كلها في يوم واحد. يوم واحد في خلال بعد 10 الأيام الجاية. حلو، بنزل صورة واحدة يشاركوا فيها، اليوم اللي بعده بسحب ل 28 جائزة. لا إله. أقول لكم شيء والله يا جماعة الخير إني ما أكذب في حرف واحد، إنه هذه الجوائز كلها راح تتوزع، ولا أحط ولا راح أجيب واسطة 1%، ولا يعني ما حألعب ولا لف وادور عشان ربي يبارك لي في حياتي. هذه مختصر مفيد. خلاص قفل يا ولدي، قفل. وأنا بسوي سحب على جوال واحد. يلا. الصراحة ما نبغى نحط الضغط عليك ولا علي، لا يا هبي قطع. ايش رايك يا سعيد؟ انا ما عندي ولا قطع. سعيد محمول مكفول، سعيد محمول مكفول. هيا مشينا، بسم الله بسم الله. يا طالع الطايف قلبي عليه خايف. ما شاء الله تبارك الله يا ابويا. شباب وين رايحين؟ رايحين الطايف ان شاء الله. بالطايف والبراد في مكة الحمد لله رب العالمين. والله عازمين ناس سفايين والله. كان لكم معزومين، عذركم معكم. اي والله. الله ينور لكم ترجعون بالسلامة ان شاء الله. الله يسلمك. حياكم الله. ليش يا ابوي دائما كل صباح توقف هنا ليش؟ والله يا الشمس يقول انها علاج لفيتامين د، وبعدين اتحرك شوية، الدكتور قال لي لازم تتحرك لو هي 10 متر رايح جاي، انا اتحرك شوية عشان اتحرك يجري الدم في العروق. ماشيين ها؟ ان شاء الله يا الله ينور لكم، احسن ما سويتوا، الاخوان يمشون مع بعض ويتكاتفون وينتبهون لبعضهم، والله يوفقكم ترجعون بالسلامة ان شاء الله. الله يسلمك يا ابوي. انا مالي غنى عن اخويا. يا رجال. الاخ ذراعك اليمين، ذراعك اليمين اللي ما تستغني عنه. الله الله صدق. وانت تاج رؤوسنا يا ابوي. حياكم الله. هي دعواتك لنا. ترجعون بالسلامة. الله يسلمك. الحمد لله على سلامتنا، وصلنا الشفا عند عبد الله السفياني. يا مرحبا، نورتم ديار. الله يبقيك يا حبيبي. والله في الشفا في ديار بني عمر. الله يسعدك يا حبيبي. الان بناخذ لكم جولة ان شاء الله باذن الله، نتفرج على المقابر. الله يسعدك يا حبيبي. وانتم رايحين اليوم ان شاء الله لين الله يكرمك يا عبد الله يا حبيبي. الله يكرمك. لا والله من دون بس شيل هذا الكلب عني. الله يكرمك. اطلع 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 باجن يلا. الله يسعدك يا عبد الله، زميل قديم وخوي يا حبيبي. ونعم والله، اقسم بالله شرفتني. يا بس انا حاسدكم على الاجواء اللي هنا والله. محلك يا اخي، ما يحتاج تحسدني فيه. يا حبيبي تعال في اي وقت، يا حبيبي اي وقت وقف وتفرج وانبسط. تنفع هذا الارانب هذا؟ ايه هذا حق الصيد بالله. ايه حق الصيد هذا اللي تجيبه. تروح معايا الساحل؟ ها تروح معايا الساحل؟ تروحي مع الساحل؟ ها تروح معايا؟ تراني انا معايا هناك ارانب، معايا غزلان، جرابيع، معايا جرابيع. والله لا امشيك تمشي عمرك حياتك ما شتين والله. ما شاء الله تبارك الله. هذه المعزة قزم يا عيسى، اول مرة اشوفها ترى. هذه من نوادر الماعز تعتبر، في منها انواع امريكيات، تشيكيات، المانيات، مكسيكيات. ما شاء الله تبارك الله. ما شاء الله. هذه عندك المانية هنا، وهذه امريكية، هذه امريكية ما شاء الله. شوف قوائمها على حسب القوائم، طول القوائم حقتها. كل ما قصرت كل ما سمت بامريكي، كل ما طالت اكثر من كذا الماني، تشيكي، مكسيكي. والله ما شاء الله cute. واسعارها تتراوح ما بين 7000 الى 35. الحين زي هذا الماعز ما شاء الله ب 7000. لا هذه اذا جفرة تنباع باكثر، يعني حول 10 15. هاي يا سعيد، شوفوا ما شاء الله كيف cute. هذه امريكية، هذه امها اللي هنا. هذه امها الاب امريكي والام المانية. ما شاء الله برضو باقي على القوائم حقتي، يعني ما تبان الا بعد 4 شهور 5 شهور. والله cute. هاي بكم سعرها مثلا لو؟ هذا اذا جفر من 7 الى 10، واذا جفرة من 10 الى فوق الى توصل 30,000. تتربى في البيوت؟ تتربى في البيوت. النظام الجديد اصلا الحين تربيتها في البيوت افضل. افضل ايوه، وعناية افضل، كعنايه افضل. على البيت يلا؟ على البيت. شيل. لا والله لا والله. والله حلالك اقسم بالله انتم من يشهد علي يا حبيبي، انت من محل اخوك اقسم بالله يا حبيبي. والله اي شيء تبغاه عيوني لك. الله يسلم عيونك. والله يا اخواني اني قاعد افكر اشتري هذا الماعز القزم هذا واربيه عندي في البيت. اي تربيه انت؟ هذا ما هو حق تربيه، هذا حق محنة. هذا لباني يشبك. اتقى الله يا شيخ، صغير cute. يكبر ويحطه في المحنة. هذا مكان المحنة، ما هو مكان التربية. ايش اللي تربيه؟ نحن مكاننا للبيوت. ها؟ نحن مكاننا للبيوت. ايش رايك يا سعيد؟ نشتريه نقول بسم الله؟ والله نشتريه، ليش ما نشتريه؟ ونربيه عندنا. ونربيه ونحط له cute، هذا لازم كذا. شوف كيف بالله ربيه. يا حبيبي كنت سمعت صوته. يا حبيبي يا حبيبي يا الله. يا اخي انت قلبك حنون يا اخي، قلبك ابيض اكيد، مو زي بعض الناس سلخ وذبح. تبغى تربيه يكبر ونحمده. هاي عبد الله اخذناه خلاص. فداك يا عيسى والله، حلالك انت لو تشيل الحلال كله في درجولك. فداك الكون يا شيخ والله العظيم. الله يرفع قدرك يا حبيبي، اعلى من كذا يشهد علي الله يا حبيب قلبي والله. والله ربيه ونجيب له لبس، له لبس خاص وله تعليقه وله اشياء حلوة وحفايض ودنيا. الله لازم تسوي الشيء هذا انك بتربيه في البيت. ايش الكلام هذا؟ لبس ومدري ايش هذا حقها محنة. كم مرة اقول لكم سعيد يا اخي اخوكم الراس الاحمر رجم انت صلخ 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 يا اخي هذا يبغى له حلقة يا حبيبي، يبغى له تربيه. ايش بتسوي فيه يا ابو عابد؟ هذا طبعا فحل تشيكي، الحين نلعب معاه لعبه. هو لعب طبعا معلمينه من يوم صغير. ها ها هب هب ما شاء الله تبارك الله. ها. يلا. تو اختر. لا ما دوخ، بالعكس قاعد يلعب. والله ما شاء الله تبارك الله يا عبد الله، حسيتكم على هذه الاجواء اللي انتم فيها. يا حبيبي والله عيسى. الحياة هنا مرة حلوة الصراحة. والله مرة حلوة يا اخي، راحة نفسية، تغير جو 180 درجه، خاصة مع الخيل، مع الاشياء اللي تشوفها، والله العظيم شيء خرافي ما ينوصف. اغلب اوقاتك يعني انت هنا؟ اغلب اوقاتي هنا، يعني في الاسبوع ممكن 4 مرات 5 مرات اطلع هنا يوميا، اطلع من الطائف لين هنا. عند الغنم وعند الخيول. عند الغنم والخيل كلها، في طيور كمان، محمية الطيور ما شاء الله تبارك الله، كمان شغالين عليه، نسير عليها كلها ان شاء الله. ابشر، حياك الله حبيبي. الله يبقيك. ما شاء الله تبارك الله. هذا عزيز ولد جيفور الناصر، ابوه عند مربط النهدي في اسفان جدة. ما شاء الله تبارك الله. امه بتطلع ماجنوم سايكي بطل عالم. ترى ما اعرف شيء في الخيول انا، مرة ما اعرف. انتاجات يعني زي ما تقول ابطال عالم، وكلها مسجل باوراق عربي. ايه جواز سفر. ما جواز سفر معاه، نقدر الحين الان نشارك ببطولات مو محليه، بطولات خارجية. هذه شيخة بنت صدفة بنت همامة الريان، وابوها ماكسويل مصري برضه، مصرية، امها موجودة هنا عندنا. ما شاء الله تبارك الله، والله جميلة ما شاء الله. العمر تو سنة وشهرين 3 شهور. العمر كله ان شاء الله. ما شاء الله تبارك الله. صلاة على النبي. مبسوطة سعيد ها؟ أكيد أكيد يا عيسى. حتى هي مبسوطة معاك. أكيد. يا سعيد اللي بتركبه كيف؟ هاي سعيد. تفرج تفرج. أشهد إنه خيال. ركبه واضح إنه خيال. والله؟ ما شاء الله تبارك الله. والله يضرك يا سعيد. واضح إنه خيال. يا الزر سالم، يلا عساك سالم، يلا. يا سلام. اشهد انك خيال، لله درك خالد. انا الزير سالم، ماني مثل السعيد، متعود على البغال والحمير. ها ها. انا عساك سالم. احلى شيء على طول من يوم غلقت كلامك. هذه باردة ما هي حارة. انا ماني طيب كويس انها باردة، لو حارة كان دعستك. انا متعود على القوية. ما قال لك انزل يا سير سالم، انزل. انا اعرف لها. يلا هيا عيدها، لا نظلمه يا عبد الله، لا نظلمه. خلاص يلا، لا نظلمه. واعطيه هو الصوت، هو اللي يمسكه. فشلتنا بين العربان، خليت المستور يبان. صدقني صدقني يا عيسى، انا ثاق ثقة عامة بخالد. والله ثقة عمياء ولا؟ عمياء. يا ولد ايش بك يا اهم شيء هي تربط. دقيقة دقيقة خليني احط رجلي. خالد هذا اللي تقول خيال، ها؟ هذا اللي تقول خيال، ها؟ انا ولا بدي سعيد، ها؟ لا لا عنده عذر، عنده عذر. والله سعيد طلعت احسن. انا لي سنة عنها، وخر عنها عشان ما ترفصك، عشان ما انا عشاني انا قلت لك ان شاء الله اني جاي لها. انا لي سنة، انا جاي لها. لا تفشلني بين العربان. ما عليك ابو ولدي، ترى انا علمي فيك يعني انك انت خيال. ازهل. اعرف لها، لا عاد تطيح يا رجال. اعرف لها، ما عليك. يا جبل ما يهزك ريح. الله الله. هيا بسم الله وامشي على مهلك ووريهم ايش اللي على مهلي يا رجال، على مهلي هذا للسعيد ولك. كفو كفو كفو، اطلع اطلع وانت كفو. يلا والله انك تغبرت الليلة. بسم الله الرحمن الرحيم. يلا هيا سيبه يا عبد الله، سيبه خلينا نشوف مهارات. يا بابا. وخر عنها، وخر، قم بس قم. ما انت خيال ولا انت خيال ولا انت بالخياله. قال يا ما عندك ولا خيال ولا انت بالخياله، انت اللي ترجع للحمير والبغل. والسيسي هذا يبغى سيسي، هذا يبغى لك السيسي، ها يبغى لك كذا. ها باقي انت يا عيسى. انا هذا اشوفه بالنسبة لي سيسي، هذا ولا شيء. هذا ايش؟ يلا ورينا. بالله لا انفلت بوه من على الجبال. ايش بك انت؟ ورينا. واروح بالديره، هذا اروح بالديره اوريك انا. يلا يلا لا تفشلنا. ها عيب عليك يا سعيد، عيب عيب عليك يا سعيد. مو انا اللي افشلك، مو انا. بس راعي الاولى. حط رجولك الثانية عليها. ابشر، انا راعي الاولى. يلا ها الله يستر. سلام. ايوه كفو يا عيسى. ايوه مو انا اللي اطيح. ايوه يلا ها. ما شاء الله تبارك الله يا عبد الله. هذه كم عمرها؟ هذه عمرها ما شاء الله 11 يوم. 11 يوم. اوه امها زعلانة الحين. زعلانة ايوه، لانها دوبها صغيرة. تخاف عليها، تخاف ان احنا نضرها، احنا ما بنضرها، احنا بس نلعبها نعودها علينا. ايوه. كانها واحد من عيالي ترى، اعتبرها واحد من عيالي وربي. كانك مخلف انت. كاني مخلف، كاني انا متزوج ومخلف واحد من عيالي. ما شاء الله، انت كم لك في مجال الخيول؟ لي ممكن حول 14 سنة 15 سنة. طب ايش اللذة اللي تشوفها في الخيول يعني؟ والله راحة نفسية يا عيسى لا يعلم بها الا الله، اقسم بالله. يا اخي ترتاح نفسيا اول ما تجيها، تفهم صاحبها وتعرف ايش نيتك، وتعرف انك خايف، تعرف انك جاي تحبها، تعرف انك جاي تكافئها مكافاة، اي شيء. بالله هي تحس احساسها قوي. والله تحس بكل شيء، تحس بكل حاجة. ذكية جدا ذكية. اكتشفت في سعيد انا حاجات مرة حلوة، غير انه خيال طلع شاعر. سمعني الكلمات اللي دوبك قلتها لي، سمعني. يقول الخيل من خيالها، والنار من شبابها، والدله من فنجانها، والطير اللي ما يعرف الصقر يشويه يشويه، والباب اللي يجيك منه ريح سد واستريح. واستريح. الله. الباب اللي يجيك منه سد واستريح. انت كتبت الكلمات هذه؟ اكيد. انا اجيبها كذا من واحد غيري، اجيبها من راسي. هلا بالشيخ ابو عمر. والله يا مرحبا بك. زمان عنك. فين عنك؟ صار له زمان القمر ما بان والله. يا ام الاحراج. ترى انت عزيز غالي والله على قلبي. بالله محبتك هنا. ابو عمر خلف الزلفي والله ونعم والله. سعود اليوم نورتنا بوجودك والله. تدري ان العيد في السنة كم؟ عيدين، وهذا الثالث. يا حبيب قلبي والله هذا الثالث. يا حبيب قلبي يا مرحبا يا مرحبا. سعود الجعد والله ونعم والله. انت الشيخ من بعد احنا شيوخ يا حبيب قلبي والله. ترى انا اعشق عيال الطايف، شباب الطايف رجال شوي ولا والله مرة تخاوي. يا رب يحييكم انتوا اللي مرحبا بك يا حبيب قلبي يا حبيب قلبي والله هذا يا حبيب قلبي يا مرحبا يا مرحبا. سعود الجعد والله ونعم والله. انت الشيخ من بعد احنا شيوخ يا حبيب قلبي. طيب شباب يا رب يحييكم انتوا اللي مرحبا بك يا الحين خلاص الجواز حقي رميته كل يوم هنا عند عبد الله. لا زال عندي اعطني واحد. الله يكثر خيركم يا عبد الله. والله الخير خير الله يا حبيبي والله ما قصرتم والله. الله يرفع قدرك ان شاء الله في زواجك ان شاء الله يا حبيبي. يا حبيبي وياك ونعم فيكم جميع والله. يا مرحبا بك مليون. انا من زمان اتمنى عيش ملح يجمعني معاك. جمعنا اليوم. ان شاء الله على طول ان شاء الله على طول ان شاء الله. والله يا اجواء ويا منظر يفتح النفس صلاة على النبي. كل عصرية تجلس هنا امورك في السليم. صالح السفياني يا مرحبا ونعم والله. ما عليك زود يا حبيبي. شكرا على هذا الاستقبال الرائع. الله يجزاك بالخير والله ما سوينا شيء. في هذا المكان ما جيت الا في محلك ومكانك والله. عند اخواني ما يحتاج. يا مرحبا والله حياك الله اخوي. وش عندكم هنا ما شاء الله؟ والله هذه مزرعة اسمها مزرعة الصوت الطبيعي الريفية، مكونة من جلسات، فواكه طائفية، ورد طائفي، مصنع الورد الطائفي، كرفانات، فيها حديقة طيور والعاب اطفال. فيها نقيم مناسبات برضو اللي هي الحفلات الخاصة. تتأجر المزرعة سواء إيجار يومي كامل ولا جلسات. ما شاء الله تبارك الله. تتأجر يعني؟ اي تقدر تستاجر المزرعة، تتقفل لك خاصة، تكون لك خاصة. المزرعة يمكن لها تقريبا دحين سنة من يوم افتتحناها وباقي في التطوير. انتم اشتغلتم عليها ما شاء الله. احنا اشتغلنا عليها بانفسنا ولله الحمد. شغل اياديكم كلها. شغل ايادينا الاغلب. بالله صدق؟ اي والله باذن الله. ما شاء الله. الاغلب في هذا كله كان شغل ايدينا. خلينا نتفرج قدام نشوف. خذ راحتك حبيبي تفضل يا مرحبا. عندكم كوفي في هذه المزرعة يا حبيبي ها؟ ايوه عندنا الكافيه هنا، قهوة وشاي عربي، وعندنا الجلسات على المسبح هنا. عندنا العاب اطفال، عندنا جلسات برضو خاصة موجودة هنا. فينها؟ هذه الجلسات عندنا جلسة تتأجر بالساعة. تتأجر بالساعة. تبغاها خاصة ولا عامة؟ خاصة عامة بكيف. عندك الجلسة هذه برضو اللي مطلع على الورد الطايف. برضو تأجرون هذا الكوخ؟ اي تأجر برضو. من سوى هذا الكوخ؟ هذا شغلي انا. شغلك انت؟ اي شغلي انا. انت اللي سويته؟ اي شغلي انا لله. ما شاء الله تبارك الله، والله طلعت فنان يا سفياني. والله اغلب اللمسات اللي هنا كانت من شغلنا احنا. علمنا شوي من فنك يا شيخ. تجيني الله يبشرك في الجنة يا حبيبي. مدربك ابشر. والله مو مجاملة، ياها مكان يفتح النفس. الله يكرمك يا حبيبي. تجي انت واهلك على الاستناء تنبسط، يعني تستريح تسترخي مع هذه الاجواء والمناظر الحلوة. الحمد لله، يعني اغلب الناس اللي جونا لله الحمد ارتاحوا المكان. المكان فيه خصوصية، يعني شبه خصوصية، برضه ترتاح من الصجه والزحمه تفضل يا مرحبا. ما شاء الله. هذا شغل اخوي صالح السفياني، ما شاء الله تبارك الله. الله يجزاك خير يا حبيبي. ما شغل واحد بريطاني ولا الماني، صالح السفياني. يلا حياك يلا. كوخ مطلع على هذه المزرعة. اللي هو دحين فترة قص الورد الطائفي، يبدون يقصون الحين الاشجار عشان تنمو من جديد، وباقي تقريبا شهرين. ولا في العادة هنا ورد على طول. هذا ورد على طول ان شاء الله، خلال الشهرين الجاية بداية الموسم رمضان ان شاء الله راح يكون هذا منظر ثاني باذن الله تزورنا. باذن الله. لا هذه الجلسات المطله بامكانك تخليها خاصة، تقفل الستارة هذه، بامكانك تخليها عامة. ولا شيء ينقصك، كوفي موجود، مسبح موجود، والمزرعه موجودة، اللهم لك الحمد. فوق مزرعتك، تجي عندنا بمزرعتك. مزرعتك والله. مزرعتك مرة ما حد يردك في شيء. والشبكة كيف هنا؟ الشبكة ممتازة هنا. ممتازة ممتازة مرة، الا زين شوية ضعيف، لكن السي موبايلي ما أعلم. يا مرحبا حياك الله. الله يبقيك يا حبيبي. هذا كرفان، هو من كرفان وبيت. بيت شعر. هذه طبعا خصوصية كاملة لك. هذا الكرفان يا حبايبي. اي مطلع على المزرعة. كرفان طبعا مكون من 4 سرة، سرير نفرين. سرير نفرين، مكيف مركزي. اي مجهز. هذا برضه تتحول سرير، لو تبغى تحول سرير تقدر. عندك هنا دورات المياه الله يكرمك، 2 سرة اطفال. يكرم السامعين. لا والله حاجة والله تشرف. سويت صغير تقدر تطبخ. في ناس تحسب ان الشفا زحمة وكذا. شوف في مناطق في زحمة في الشفا، لكن في مناطق يعني باذن الله طيبة، ما راح تكون فيها زحمة ولا راح يكون فيها ازعاج. زي هذا المكان اللي انتم فيه. عندنا احنا نتميز بالهدوء. الهدوء مرة. يمكن انت شايف. والله هدوء وروقان اشكل شيء. اي. وشافت عينكم يا حبايب زي ما انتم شايفين. تغذية بصريه، اللي حاب يجي هنا يغذي بصره ويجي مع اهله ويستمتع، والله يجي لهذه المزرعة. يا سفياني حياك يا حبيبي. دوبني سمعت معلومة انه ما شاء الله امير الطايف دائما يجيكم هنا. ايوه، لا امير سعود بن ناور. ونعم والله. جانا يمكن تقريبا مرتين او ثلاثة متواجد عندنا هنا. يجي ياخذ المزرعة كذا خاصة. ياخذ المزرعة خاصة ولا يجي يتمشى، وهو ما شاء الله عليه راعي محل ما يحتاج اصلا. ما يحتاج، وانتم والله كريمين هو يستاهل. الله يكرمك يا حبيبي. من اي والله. دام ما شاء الله الامير جاكم وحب مكانكم، فاكيد ان الناس حتنبسط من هذا باذن الله. باذن الله باذن الله. الله يكرمك. ايش بكم يا شباب، نخيتوا ولا؟ والله ما حسبنا حساب الجو، والله ما توقعت كذا. ما البرد لعب فيكم ها؟ اي والله. ها يا سيد. انا قلت لك، انا لو تحطني في درجة حرارة 60 تنبسط والله يهديك. ها تحب الحر؟ اموت وعشق وعشق. اعشق وعشق انا. اي والله. تحب تنشوي. الله. اما البرد؟ لا والله ما اقدر عليه يا اخي، ما اقدر. بعد ما انتم لابسين شتوي ها؟ لابس ثوب خفيف. وانا ما ضرب من حسابنا. والله ما ضرب من حسابنا. ما حسبنا حسابنا. بس انت يا ابو داحم شتوي ها؟ قلت لك انا، قلت لك لابس شتوي بس والله برد. برد. والله برد. طيب يا جماعة انا عملت حسابكم. وفي ملابس موجودة جبتها شتوية. ايوه. حدفيكم وبس دفيكم اللي حلوة كمان. تعطوني من وقتكم دقائق بس. دقائق استنوني بس استنوني. يا سلام يلا. تحب الحر ها؟ اي والله. دقائق دقائق. الناس تبى البرد وذا يبى الحر. امسك يا خالد، هذا لك، البسه وتعلي. الله يسعدك. بسم الله. يا الله. هاك ابو داحم، البس وحتدعي لي. بجيك على طول. جايك يا سعيد، جايك يا حبيبي. تفضل يا سعيد. شوزك هنا الله يكرمك، البسه وتعلي. اذا ما دفيت انا من عيسى، واذا اللبس ما هو حلو انا من عيسى. روح. ايش بك بردان مصنم؟ روح. هيا البس. والله يدفي بأمانة والله. أنت مسؤول عن كلامك. والله يدفي. خفيف، شوف كيف خفيف وشتوي ويدفي. والله يدفي. وخامته مرة حلوة، والطقم ما شاء الله تبارك الله راكب عليك حبيبي. وال shoes، ال shoes مريح ولا مو مريح؟ مريح والله. ال shoes طبي. هذه الحاجات ما تلاقوها عند أي يمين، والله ما تلاقوها إلا عند ناس فنانة مختصة في هذا المجال. يعني هذا الطقم شوف زي ما انت شايفه، لو كنت بردان تلبسه، لو بتسوي يعني تمارين رياضية مثلا تلبسه. يا سلام عليك. اسمع ازيدك من الشعر بيت، لو رايح تتمشى برضه تلبسه. ليه؟ كيف ليه؟ تلبسه هذا الطقم بتاع كله. ايوه انا ابغاها معي. تبغاها؟ أيوة. جاتك يا حبي. يا شيخ روح تمرن يلا. شوفوا الشوزات، شوفوا الشوزات وانتم بكرامة يا حبايب. ملمسه مريح وانتم بكرامة، يوم تلبسوه يعني ما تضايقكم من ناحية الحركة، مريحه جدا لارجلكم وانتم بكرامة. شيء طبي و quality مرة عالي، منه اشكال وانواع. انتم بس خشوا على هذا المتجر وانا متاكد انه في اشياء حتناسبكم، انا متاكد. غير هذه الشوزات. بالله عيسى ايش رايك؟ غيرت الطقم. غيرت الطقم وجيتك بهذا الطقم. والله فاز. طب بسألك سؤال، الحين حسيت بدفى؟ والله دفي صراحة. اي والله. وكيف شكله؟ حلو؟ شكله حلو. عندهم شوف ال shoes كيف، هذا ال shoes الثاني. شوف عندهم اشكال وانواع يا حبايب. كيف يا عيسى؟ والله بطل يا خالد. شوفوا ما شاء الله الملمس كيف، ملمس خفيف وناعم، ما هو ثقيل يعني، لكن ما شاء الله تبارك الله مرة يدفي. وعندهم اشكال وانواع، يعني يمكن لو ما ناسبك هذا حيناسبك هذا، لو ما ناسبك هذا حيناسبك هذا. وعندهم اشكال مرة كثير، موفرين لنا ما شاء الله قطعه مرة كثيرة. وانتم بكرامة كذلك الشوزات، طبعا ما شاء الله متميزين بالشوزات، حتعجبكم بمشيئة الله. خشوا على هذا المتجر الرابط، عندهم عروض مسوينها عشان الشتاء. خشوا وشيكوا وتصفحوا، باذن الله حتعجبكم معظم الاشياء باذن الله. عندهم اكثر من منتج، قطع مرة كثير. شوفوا الشوزات انتم بكرامة ما شاء الله تبارك الله، يعني حاجة تشرف انتم بكرامة. اشكال وانواع والوان. الله يا حبيبي، الله يحفظك يا عبد الله. انا قد قلت لك، قلت هذا يركب قبل ما تركب السيارة هذا معاك على طول. اول شيء الله يجزاك خير، وهديتك وصلت يا حبيبي. يا حبيبي. لكن هذه مسؤولية، يعني حتبقى امانه عندي وما اعرف كيف اداريها وارعيها ولا. لا ما عليك، تربيتها جدا سهلة مرة. المشكلة ان الايام هذه انا مشغول، فهمت؟ فما ادري ايش اقول لك، يعني حنشغل عنها الصراحة. يعني حق ابو كم يعني معاك وقت؟ والله حق 10 20 يوم ومسافر خارج المملكة، فحنشغل. حبيبي انا زي ما علمتك، هديتك بتمشي معاك، لكن شوف ما دام انك بتسافر ولا انت يمها، انت تروح غلق وهي تبقى تحت امها الين تغلق سفرتك وترجع السعودية، وانا اوصلها لك لامك. والله كذا لين باب البيت. كذا كثير علي يا عبد الله. لا والله مو كثير، والله قليله في حقك. ايش تعال خذ هذا الحين، خلينا نروح نتغدى بها بكره. والله شيء على مستوى عيسى تضبط والله، ورقة مع عصيده الحين في وجه الله. صلى على النبي، عمرها 5 ايام يا ولد. طيب انا وش تاكل فيها؟ ما فيها لا لحمه ولا شحمه. والله مرقه يا اخي تجي على مستوى، لك لو انها كبيرة ويقول لك حني. اذا نفسك في تيس ولا ماعز ابشر اجيب لك، لكن هذه لا فكنا منها. قد جاتك هديه خلينا نروح نذبحها. تسمع شو يقول يا عبد الله؟ لا والله شيء، والله شيء قوي هذا، عمره 5 ايام. بس اظن ان مرقتها طيبة. والله ناوي.